التكيف بغرض التخفي معظم الحيوانات تتلون جلودها وفراؤها بالألوان السائدة في البيئة حتى لا تكون هدفا واضحا لأعدائها وهناك أمثلة لحيوانات عديدة يصعب تمييزها عما حولها من البيئة نتيجة للدرجة العالية من التخفي ومحاكاة الظروف البيئية السائدة حولها كما في الحشرة الورقية التي تشبه تماما أوراق الأشجار من حيث اللون والشكل وحشرة العود التي يصعب تمييزها عن أغصان النباتات الجافة من حولها والحرباء لديها القدرة على التلون بالألوان السائدة حولها وتغيير هذه الألوان بسرعة شديدة حتى لا تكون ظاهرة للحشرات التي تفترسها وتتغذى عليها ترجمة نانسي قنقر